أخضر أخضر بالألوان، لون الشجر في كل مكان، لون العشب الجميل، لون الزرع في الربيع. في الغابة أشياء خضر، ضفدع يقفز فوق العشب، يلعب فرحا دون. الاولاد بيستمتعوا بال paint، عشان هيك هلا حنعطيهم papers حيكونوا ليعملوا قد ما بدهم يلعبوا بال paint. Okay okay، deal guys. هبه عم بتعلي الاوراق. يا عين يا عين، ليشوف الولد. حلو انه هو يشوف النشاط اللي عمله. يعني هلا بنشوف ال reaction عند الاولاد لما يشوفوا اوراقهم عم تتعلق. هلا جبت لهم اوراق بيض لحتى هن ينطلقوا ونعطيهم حريه، يعطيهم حريه هن يعملوا اللي بدهم اياه. Okay يلا، هاي لك يا محمد، برافو يا بيلا. هيدي لصلاح، هيدي لباكيت. يا عين يا ادم، شو حلو يا ادم. Circles، شو عم نعمل؟ Circle باللون الاخضر. صدقوني صدقوني انا بستمتع عن جد، حيدمعوا عيوني. انا بستمتع لما اشوف هيك الاولاد حوالي وعم يشتغلوا، وعم بقدر انا ازرع فيهم شيء بنحصده ان شاء الله بعدين. عن جد هيدي اللحظه هي من اجمل من اجمل اللحظات اللي نحن بنمر فيها بالحضانه مع الاولاد. أخضر أخضر بالألوان، لون الشجر في كل مكان، لون العشب الجميل، لون. باخر الفيديو بحب لكم، اذا بدكم اولادكم يستفيدوا ويقضوا اوقات كتير حلوه ويشعروا بالامان بالمكان اللي هن فيه، صدقوني صدقوني ما إلكن الا Small but Mighty عند Miss هدى و Miss خانم و Miss هبه، وحتى انا Miss هدى. ولادكم عنا بامان. في الغابة أشياء.